هاد الفتاة ترفع لها القبعة الإخوان. شوفوا هاد السيارة هادي كي لقاتها وغتشاهدوا معنا كي غتردها الإخوان. تقولوا غير مشات اش نقول لكم، مشكلة وصافي قسما بالله، تقول بحال جابتها من la maison. شوفوا معايا الاخوان دابا وركزوا معايا مزيان باش تشوفوا هاد الفتاة هادي كي غترد هاد السيارة هادي. شوفوا عقلوا عليها كي كانت، راه ضاربة واقيلا شي 40 عام ولا 50 عام هي محطوطة، الزفت ولا تينوض فيها، الربيع ناض فيها كاع، والله الا الربيع ناض فيها بالله. واش هادو معنا الاخوان دابا، ها الخدمة بدات دابا وما غتبدل حتى حاجة، غير ال matériel داكشي اللي فيها غتنقيه، ما غتجيب حاجة جديدة. شوفوا الخدمة وشوفوا النقا، الناس اللي كتعجبها النقا شاهدوا معايا هاد السيارة هادي، شفتوها كي كانت، هادي هي كي كنتي وكي وليتي، هي هادي هنا خصنا نقولوا كي كنتي وكي وليتي. وشاهدوا معنا الاخوان، انا بعدا عجبتني وعطيتها التحية من مدينة الحاجب، بوابه الاطلس المتوسط في المغرب. وشوفوا معايا الاخوان دابا باش تفهموا شنو كاين. شوف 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 شوف، ما غتعقلوش عليها، ما غتعقلوش عليها. خذوا شي screen ولا خذوا شي لعيبة لحقاش ما غتعقلوش على الطوموبيل كي غتولي. تحياتي.